ليش احنا اليوم موجودين هنا؟ اليوم بسولف لكم عن يومين مرت علي شفت فيها اشياء ما كنت اتخيل ولا 1% اني بشوف هذه الاشياء بعيني او حتى بأشعر فيها. القصة بدت من اتصال جاني من رابطة العالم الاسلامي، قالوا محمد في زلزال حصل في جزيرة لومبوك واحنا عندنا اغاثة عاجلة راح نقدمها لهم، نبغاك تروح معنا. الرحلة بكرة بالليل. قلت انا جاهز، توكلنا على الله. سافرنا من الرياض على جاكرتا، من جاكرتا طرنا على جزيرة لومبوك، وصلنا عاصمة جزيرة لومبوك. أول ما وصلت جاني إحساس أنه ما في كارثة كبيرة صايرة، لأنه الناس عايشة حياتها طبيعية، جالسين يمارسون يومهم بكل راحة. حنا تونا وصلنا لومبوك الآن. الله يعينهم، كان ودنا صراحة أن حنا نجي في هذا البلد من غير هذه المشاكل، لكن قدر الله ما شاء فعل. وإن شاء الله تكون زيارتنا لهم نافعة وزيارة جيدة مع رابطة العالم الإسلامي. الله يعطيهم العافية على مبادرتهم السريعة، وهذا مو بدايم تشوفه في كثير من توجهنا إلى المكان اللي راح يقدمون فيه رابطة العالم الإسلامي المعونات المساعدة. كان الطريق شوي طويل. في بداية الطريق كانت في مناظر جدا جميلة، كان في بحر، شجر، طبيعة يعني ما توصف. ولكن مشينا أكثر فبدأت أشوف أشياء لأول مرة في حياتي أشوف مثل هذه الأشياء. عشرات المنازل إن لم يكن مئات متدمرة بالكامل، والمؤلم أكثر أنه أهلها يسكنون بالشارع أمام منازلهم المتدمرة من الزلازل. وكل ما مشينا أكثر كل ما شفنا دمار أكثر. هذه البيوت اللي شفتها خلتني أتيقن وأعرف إيش ممكن يخلي الزلزال خلفه من أثر. في تاريخ 29 جولاي جاء زلزال لجزيرة لومبوك في إندونيسيا، زلزال جدا قوي سبب دمار وخراب جدا هائل. وبعدها بشوي جت هزتين زادت الدمار أضعاف. وبعدها بأسبوع بتاريخ 5 أغسطس جاء زلزال أقوى من الأول. وصلنا للمكان اللي راح تتم فيه المساعدة ويقدم فيه المعونات. كان على بعد 4 ساعات من عاصمة جزيرة لومبوك. لقينا عشرات العوائل مجتمعين. هذول العوائل ساكنين في القرية قريبة من النقطة الأساسية للزلزال، فكان الأثر والدمار اللي جاهم أكثر من غيرهم. شفنا شيبان، نساء كبيرات بالسن، أطفال، شباب. شفت حزن في وجه هذه العوائل ما كنت شفت زيه في حياتي. حزن أنك تفقد منزلك أو تفقد مسكنك بلمح البصر. كان في شيء جميل جدا قاعد أشوفه في مكان التوزيع. كان في شعور رهيب يعبر عن شعور التعاون. كانوا متكاتفين يتساعدون في كل شيء، وكأن كل واحد يقول للثاني أنا ما راح أخليك، بساعدك، أنا معك. حتى في طريقة توزيع المعونات كانوا متعاونين جدا ومتناصفين، وكانت المعونات توزع بطريقة متساوية على الجميع. طيب، رابطة العالم الإسلامي اليوم قدمت إغاثة سريعة لكل هذول الناس المتضررين من هذه الزلازل. إيش قدموا؟ قدموا مواد غذائية، قدموا حليب و10 كيلو رز وسكر وزيت في هذه الأكياس، راح يوزعونها على كل هذول الناس. وفي سيارات برا موجودة مليانة. هنا جوا تعال أوريك موجود في كراتين كلها مليانة مكرونة وأكل. كل هذه الإغاثة هي إغاثة سريعة وعاجلة جدا، يعني غير مخطط لها. يعني بسرعة جاء الزلزال، بسرعة بادرت رابطة العالم الإسلامي بمساعدة كل هذول الأشخاص اللي تضرروا من هذه الزلازل. المساعدة والمعونات المقدمة من رابطة العالم الإسلامي كانت على مرحلتين. المرحلة الأولى اللي حنا شفناها كانت هي عبارة عن أكل ومواد غذائية تكفيهم لمدة طويلة،
وكانت بطانيات أيضا ومفرش أو سجادة عشان يجلسون عليه. أما المرحلة الثانية راح تكون بعد فترة، وهي أنهم يرجعون رابط العالم الإسلامي ويرممون بيوتهم من جديد ويبنون لهم بيوت. قضى اليوم الأول ورجعنا الفندق. اليوم الثاني رحنا لمنطقة ثانية كانت أيضا متضررة من الزلزال، وكان الزلزال الثاني اللي جاء بعد الزلزال الأول بأسبوع. وإحنا رايحين لهم بالطريق كانوا يبعدون تقريبا 3 ساعات ونص عن عاصمة جزيرة لومبوك. فجأة في أحد القرى اللي بالنص بيننا وبين هذه القرية حسينا بزلزال. كان الزلزال قوته 5، ولكن كان بعيد عنا شوي، فإحنا جتنا الارتدادات حقت الزلزال فحسينا في هزة بالسيارة مرة قوية. لكن لما وصلنا هناك اكتشفنا أن النقطة الأساسية لقوة الزلزال كانت قريبة من القرية اللي كنا رايحين لها، ولكن ما كان في شيء ينهد لأنه أصلا كل شيء ينهد من الزلزال الأول. أبى أوريكم مقطع كان في واحد يصور المعونات قبل لا نجيهم، وصار الزلزال وهو قاعد يصور. gempa Allahu akbar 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 Allahu akbar. شعور مرعب ومخيف بشكل لا يعقل، لكن الحمد لله ما كانت فيه أي أضرار. خلصنا من التوزيع، رجعنا الفندق، وهنا حدثت قصة ثانية. رتبت أغراضي جهزتها واستعديت للنوم. انسدحت على فراشي أبغى أنام. فجأة طفى المكيف، وبدأت أشعر بأن المبنى اللي أنا فيه جالس يهز. كنا في فندق ساكنين، كان الفندق عبارة عن 5 طوابق، وكل ما لها الهزة تزيد أقوى وأقوى حتى صار المبنى يهز بطريقة قوية جدا لا تعقل، لدرجة اني عجزت لاوصل باب الغرفة، كنت اصقع من جدار لجدار. وصلت الباب، قدرت افتح الباب، شفت صراخ، شفت صغار كبار شيبان حريم جالسين يركضون ويصارخون بطريقة غير معقولة، خوف ورعب ما كنت شفت زيه في حياتي. مهما وصفت لكم ما راح اقدر اوصل لكم الاحساس اللي انا شفته بعيني. كنت ما اسمع الا صوت صراخ وصوت مبنى قاعد يهز، فكان صوت غريب مزعج مرعب وصفارة انذار، يعني كان فعلا لا يوصف. قدرنا نوصل للدرج. الهزة كانت عبارة عن تقريبا 25 ثانية إلى 30 ثانية. طلعونا برا المبنى، قالوا لازم ما تدخل المبنى. كنا طالعين بملابسنا اللي كنا بننام فيها، ما أخذنا أي شيء حتى جوالاتي فوق. جابوا لنا مفارش للنوم، ما كانت مريحة، ولكنها كانت هي الحل الوحيد إنه إحنا نريح لحد ما يتأكدون من سلامة المبنى إنه ما راح ينهد. نمت في الشارع مثل الناس اللي أنا شفتهم في بداية اليوم، الناس المتأثرين من الزلازل. بعد 3 أو 4 ساعات صحونا وقالوا لي يبغى يجيب أغراضه وينزلها يروح بشكل سريع، فصاروا يدخلوننا على 3. رقيت لغرفتي، لميت أغراضي بشكل سريع، حطيتها بشنطتي، سكرت شنطتي ونزلت على طول. الزلزال اللي جانا هذا كانت قوته 7، وسبب دمار وأضرار جدا كبيرة. انطلقنا المطار، فحجزنا طيران وسافرنا إلى جاكرتا، والحمد لله عدت الأمور بسلام. الزلزال من واحنا صغار جالسين نقرأ عنه، نسمع عنه، يمكن ما نعرف إلا اسمه، ولكن كثير منا ما يعرف إيش هو الزلزال وكيف يبدأ الزلزال، وش الأشياء اللي ممكن يسببها الزلزال، وش الأضرار اللي سببتها الزلازل خلال الأعوام الماضية. شكرا رابط العالم الإسلامي على هذا الجهد العظيم اللي أنتم تقدمونه لكل دول العالم سواء مسلمين أو غير مسلمين. بعد روحتي إلى جزيرة لومبوك معاكم تأكدت أنكم تقومون بعمل احترافي لا يوصف، وأنتم خير من يمثل رسالة تجسيد سماحة الإسلام في العون الإنساني. أنا سعيد جدا وكانت لي مساهمة صغيرة في مساعدة إخواننا الأندونيسيين في جزيرة لومبوك. الله يرحم موتاهم ويشفي المصابين منهم ويعينهم على إعادة بناء منازلهم اللي تدمرت. شكرا لكم على متابعة الفيديو. إذا حاب تشاركني بأفكار أو مقترحات حطيت لك البيانات في المقترح تحت، شوفها وتقدر تواصل معي إما عن طريق الإيميل أو عن طريق رقم الواتساب. هذا سنابي، أتشرف بإضافتكم لي. أشوفكم على خير وفي أمان الله. ما نراه في المرة الأولى ليس بالضرورة أن يكون هو ما عليه. كثيرة هي التفاصيل التي تجذبنا إلى عوالمها في بادئ الأمر برغم نقصها أو أوجاعها. ما يغرينا دوما هو الظاهر منها، لا نكترث لتاريخها
أو إلى كل المآسي التي قد تكون واجهتها أو تكبدتها، تماما كالمدن التي تجهض كل من يعيش فوقها بزلازل أو بفيضانات أو ببراكين، رغما عن سحرها وجمالها وطبيعتها الرائقة. هكذا فقط بدون سابق إنذار قد تستيقظ لتجدك بين الركام أو بين الجثث. ياه كم هو موجع أن تظل تحت رحمة الخوف إلى أن تفارق الحياة. كم من قصة انتهت قبل أن تبدأ في هذه الأراضي، كم من عائلة فقدت أفرادها دون أن تودعها كما يجب، كم من خوف يولد مع كل أمل ينازع البقاء برغم الفقر والجوع والموت، برغم كل السبل في الهرب لكن دون جدوى. كنت شاهدا على هذه الفاجعة التي لطالما كنت أسمع عنها، ولكن لأول مرة كنت في وسطها. شعرت بمفارقة الحياة، بأن الموت قريب جدا، وبأن كل شيء انتهى. كانت لحظة سريعة بكل أحداثها، لكن هذه اللحظة ستظل تحاصرك، تشعرك بأن لا عودة لك إلى الحياة، لا سبيل للنجاة. لكن لا أحد سيعيش عمرا فوق عمره دون أن يكتب الله له ذلك.